صعبة؟ ايه عيش والايدين يا اموره. خذي يا عمو. يسلموا. طمنيني يا ام حاتم، شلون ابو حاتم بهالجوازه؟ فرحان بهالعروس، فرحان كثير يا ام صادق، ورجعت الضحكة لتمه. تاري رجال ما له خلق على الحزن وبينسوا قوام، مو مثلنا النسوان بنضل نسح ونناح. بس حاتم ما بينتسى يا ام حاتم. مشان الله يا ام صادق لا تجيبي لي هالسيره، لانه وقت بسمع باسم حاتم بحس سكاكين عم تقطع بقلبي. اخ يا ام صادق، اخ، الناس عم تحسدني على قوة اعصابي، وعم يقولوا مشان تنسي جوزها جوزته ونسيت ابنها. الام بتنسى حياتها وروحها وعمرها، بس ما بتنسى ولد قلبها. اخ يا ام صادق، اخ، الناس ما بتترك حدا بمصيبته. ما بتترك حدا بمصيبته. بدك تدغري يا ام حاتم، انت استعجلتي بجوازة ابو حاتم، كان لازم تستني لتمضى سنوية حاتم. لا انا ما استعجلت يا ام صادق، انا عندي بنات وما كان لهم غير هالاخ اللي راح قبل اوانه ولي على طولي. انا كل اللي بيهمني يا ام صادق انه يكون اخ لبناتي يحميهم ويسندهم بوقت الشدة، لانه لا انا ولا ابوهم دايمين الهم. معك حق يا ام حاتم، روحي الله يحيي البطن اللي حملك شو بنت اصل. كل انسان وبيعمل باصله يا ام صادق. ما شاء الله حولك على هالعقل وعلى هالتفكير يا ام حاتم، حلاوة سعديه خانم تتشبه فيكي. ولساتكم حرب وما بتتحاكي انت وياها يا ام صادق؟ لا تقبريني ام حاتم، بعت وراي يقبر قلبي المعلم عمر امبارح، وما رحت لحتى اجى بذات نفسه واخذني لعنده. يا لطيف، وعينك تشوف وش سعدية شلون صار لونه يا ام حاتم لما فتت انا على البيت معززه مكرمة مع ابن اخي عمر. لا حول ولا قوة الا بالله. ادعي لها بالصلاح، ان شاء الله تحسنت معاملتها لخالد. والله ما بعرف، انا لساتني على الطويلة معه، وخالد يقبر قلبي ما بيفتح تمه ولا بيحكي عنا بكلمه هالقد. بس سبحان الله، كنت اقول للمرحومه ام عمر انه بدلالة زايد له رح تفزده، قام الله خيب ظني وطلع يقبر قلبي رجال ورجال يا ام حاتم. يابا يابا سخن الميات، شو صار كمان؟ عن اذنك، لصقت البرغلات بالطنجره وراجعت لك. لا تطولي تقبريني لانه بدي ارجع على البيت، شنو بده يجي خالد ابن اخي يتغدى عندي. ما راح اطول.